راو مخي فايض ضبار، الراب بمخ بعبي انتي مخك خلا وقفار. حبيت تماركي بونتو خسارة اللي جاتك عالبار، كي تنيكو في صرمك طاولة عاد يرجع لك الاعتبار. مش هزان عبار الراب راو قوة فكر، اليوم نشوفو جاهل يكلاشي في اهل الذكر. انت دخلت ترابي بكر حصلت في الصنارة، شدك بسيكو في الراب فلقلك غشاء البكارة. نحكي لك موضوع حطه في راسك يا شارف موضوع غشاء البكارة فكرني فاز جيلي فيش، فكرني بفاز جيلي فيش. أهم حاجة هي غشاء البكارة. خرارة بوزيدون في بحر وما تتقحب عليه بحارة، يولي يهز على بعضه صغار وكبار بالكركارة. يبعثك لبلاصة توا ما فيهاش زيارة، اللي قال لك كلاشي دبر عليك انيك تبارة. على 500 دينار تبيع روحك وليت عمارة، قالوا لك طبس لم الشهرة بزنقة الطفارة. هاو جاك قلمي يكتب لك عليها وخلى أمارة، واقف قدام الميكرو تقول عساس قدامي دارة. أوسترالوبيتيك جاي كلاشي في الحضارة، في البيفات عمرها ما تبين جيت تسلك من الكبارة. شوف لحام على قدك يمكن تفهم العبارة، وفي الراب أنا شاد سفارة. لحظة لحظة. قدامي دارة أوسترالوبيتيك جاي كلاشي في الحضارة، في البيفات عمرها ما تبين جيت تسلك من الكبارة. شوف لحام على قدك. خانو يا معلم يا كابو يا وزير السعادة والترفيه يا مشيخنا، يمكن تفهم العبارة، وفي الراب أنا شاد سفارة. وعصبتك الوراق نبقى نطبع فيكم كل حجاج في العراق. كاريري ناطحة السحاب بنية باستحقاق، مادام أنا موجود العصبة كانت تطلع طاق. نايك حالك لا يطاق، أخطاك من اللغة ديكا يحكي بزبي على القضية، هو يربي على الليريكا. مش لي يجي ولي تارزون كيف يلبس كرسون. مادام انا موجود العصبة كانت تطلع طاق. نايك حالك لا يطاق، اخطاك من اللغة ديكا يحكي بزبي على القضية، هو يربي على الليريكا. مش لي يحكي كذا وشي على القضية وهو يربي على الليريكا. حالك لا يطاق، اخطاك من اللغة ديكا يحكي بزبي على القضية، هو يربي على الليريكا. مش لي يجي والله بالرسمي هذا هو الموضوع اللي كنت نحكي فيه، يعني من côté يحكي على القضية و côté الأخرى يسربي في السم، مع احتراماتي الناس الكل، يسرب برشا سم، برشا سم تسربوا فيه والله، برشا سم وبرشا عفط في الراب ولا ولي تارزون كيف يلبس كرسون بريكا. لازم تفهم اللي مش فنان يزبي راك تفريكا. قلبي كي يوقف يولي يعلم انه تي لافريكا. عادي نبلعهولكم زي يتعلم حير سيكا. كلش تلقى معانا غير العصبة على الخليقة. تحشالك كان الحكاية متاعنا خرجت من الموزيكا. انت كل ربع فوشيكا حبيت طيحها فساس. ليك معايا اكسيدون اللي بديتو الكل يطيح كزاز. العباد تعمل في الراب اللي نعمل فيه اسمه اعجاز. تدخل معانا توباك تخرج جينيفر لوبيز. كيما العادة بعد الكلاش يستدعوك في التلفاز، يسألوك كيفاش بسيك ولا هبلك صرمك بالجاز. كي بلع لك الاصطناعي وقوالك في الاهتزاز. في الراب استفعل فيك وانتي تستحلى ساقك هاز. واعمل كل اللي يتعدى قبلك وابدا اكذب بامتياز. انتي تقول انا رابح كي يقولوا لك حما فاس. قبل ما تطلع على الرينج تعلم البس القفاز. تعلم رابي قبل ما تسب وذني تناكت من نشاز. من غير ما تكرز عاد يا فريز. لحظة خشينا في لغة فريز. البس القفاز تعلم رابي قبل ما تسب وذني تناكت من نشاز. من غير ما تكرز عاد يا فريز نحبك à l'aise. جيت من غير ما تكرز عاد يا فريز نحبك à l'aise mal à l'aise، نحبك à l'aise غير ما تكرز عاد. كمارة يفدلك معك والله، يفدلك معك غير حطم لك كاريرك برك. تقرا في سطري تلقى العصبة entre parenthèses. رابكم مبني على الفراغ ما عنده نقطة ارتكاز. عندي دكتوراه في الراب كل titre عبارة على thèse. يدي برا شريعة وكاز في بلاصة تشري شبوك. في الكليب وقف بالسيف طايح اقرب يا صندوق. في كليب الفراغ ما عنده نقطة ارتكاز. عندي دكتوراه في الراب كل titre عبارة على thèse. يدي برا شريعة وكاز في بلاصة تشري شبوك. في الكليب وقف بالسيف طايح اقرب يا صندوق. باك تو قشتل فيك رجل كبير. باك تو والله عيب عليك يا بسيكو، والله يا رجل كبير زح، والله عيب عليك. في كليب راب تحرك في ساقيك يسردوك. ترابي ولا تقرا في statut نتاع فيسبوك. غلطوك يظهر لي اكثر من اللي غلطوا زين. انا شد نيك نحرق لك طول كاريرك بالبنزين. غلطوني بنزين في بالو كي يكلاشيني شي يجيبو في الموازين. يلقى بسيكو والجمهور الزوز زبوبهم في دازين. جاي لحسنة زيرية داروا عليه زايد. شنية موضوع زيرية؟ لحظة ترى زايد هاكا ريت قلت في الفيديو انا من الاول قلت لكم راهو والله زايد بسيكو ام يجاوب فيهم. بسيكو ام زايد يجاوب فيه. زايد والله زايد بسيكو ام يجاوب فيه. زايد زايد على الاخر. déjà الجمهور عطاه حقه، والله الجمهور عطاه حقه. في الموازين يلقى بسيكو والجمهور الزوز زبوبهم في دازين. جاي لحس الجزيرية داروا عليه قعد حزين، مشى مقمك لليبيا قالوا له عصك رزين، دار بالمغاربة بلعوه له بالفازلين، مشى يمص للمصروة قالوا له ماناش عاوزين. يستعطف الناس قريب يهج الموريتانيا، سيب عليك من راب برانيك نصبت قطانيا، ما تلعبش لزبوبنا مافيا جاية من ألبانيا، carrière ك كتير راني ندخل فيك سكانيا. تحشالو وقت اللي جا باش يحشيه معانا، معدي الربطية متاعو قحبة ما بين الكبرانة، يدي ختانا نخلي فيه. لعب لك عليها مرة أخرى العشرة يا كاميرا، ولا لعب لك عليها العشرة مرة أخرى. هاو خرجك يرني بيناتهم، بينات الكبرانة. اوك عليك اوك، ايش لازم عاود فيك جرح راو ما يبرى يا ولدي، راك كتير في الراب تتنفض كل غبرة، رصيدك ما يكفيش في الراب تهبط تخلص هبرة، أقسام ما تتراوش نشوفكم لازم مكبرة، نفس المواضيع يا زبي ديما بنفس النبرة، ثبت هذا وجهك يا منيك ولا زوك حبلة، نوتاتك مزبلة بارولات فضايح أكثر من زروسك، ال niveau تاع الراب متاعك طايح، ما تسمع كي تجيك نصايح، حشيهولك تخمامك جا تجري مطلع في ال vitesse وفما جبل قدامك واللي سامك في السوق عطاك فيك سوم متاع عبيد، تقود فيك لسيد مكبل بسلاسل الحديد، جيت جديد وزن الكلمة كي تخرج من الفم، حاول ابني carrière مش تتلكش على القدم، جاش ايه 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 هذا موضوع. في السوق عطاك فيك سوم متاع عبيد، تقود فيك لسيد مكبل بسلاسل الحديد، جيت جديد وزن الكلمة كي جيت جديد وزن الكلمة تخرج من الفم، حاول ابني carrière مش تتلكش على القدم. بالرسمي اعملوا carrière، اعملوا carrière، راو بالله بالرسمي، والله بالرسمي راو فما ناس راو مش وصلت انت ترابي وتحكي وتغني تو وتعمل فيهم الكل، فما ناس تعذبت راو برجولية كيما كلاي مسكين راو تعذب، راو بالرسمي راو تعذب، راو واعمل carrière، اعمل carrière، اتعب في حياتك، بالتالي برا امشي تلكش على الناس الكل، ولا تحب تلكش على واحد فرد carrière انت وياه، مش ها هاي يا اخوي شد عندك. ها قريب نسكروا تو 20 دقيقة، قريب نسكروا 20 دقيقة، ال carrière متاعه هو في 20 دقيقة صح. الأغنيات ايش عنده؟ 3 ولا 4 أغنيات والله حتى 20 دقيقة ما يصلوهاش والله. والله يهديك، والله لا يهديك، علاه يا خويا يرحم والديك زاد هو تو باش تخرج لنا track هذا راه. باهي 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 كي بربشت بسيكو، باهي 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 كانت راقدة السان، باهي تحركت، باهي باهي très bien واصل. جاش بسيكو كان صدم يحرق اخضر ويابس، وديما في كل beef رانا حاشينو مع القلابس، ديما درع الحرب لابس سفاح ما نعرف هدنا، حشيتو كيف احنا بعد حشالكم من نهار اللي عدنا، نيك معاك اختار انت كان تربحني، جلدي مغلف بالهكر ويا قلبك ما يجرحني، يا زبي كل في صحنك شم جابك تاكل في صحني، كان جيت في بلاصتك نسمع الكلام اللي نصحني، كلهم قالوا بسيكو ذبحني، قلمو كيما السيف في الراب كي نخلي الجرح انسى شيوقف في النزيف، كان خرج بسيكو مونتيس بالوجه المخيف، يكتب بارولات نيك. اللي في الصوت من تالي هذا اللي في ال background الصوت بالرسمي نسمع فيها، سمعتها في نيكروفيليا ظهر لي اول مرة، ما كبسيكو يعملها الحاجة هذه بالرسمي حاجة باهيه، عرفت تحسها agressif على الاخر، وانا يعجبني هيك الراب يبدا ال beat boom bap ويبدا agressif يا خويا هيك تشيخ عليه. تلاصم العزيف لكلك مسرك في الراب كانيبال منعيف، كان قلبي نفخ عليك تطير كيما ورق الخريف، بعدك لمنايك الاخر هذا ثاني انيك beef، يا زبي حاسس روحي نكلاشي في سمير لوسيف، في البطاقة تعريف يكتبوا حما كلاشاك، عادي راهو تعود مشهور حتى من بعد ما تتناك، ما تنساش تجيب المنايك الاخر شي فقس بحذاك، قبلك حبي beef معانا ناكش لابق على حناك، تكلاشي في العروس نفقس باش تجيب عشاك، كيما العبيد شريك برود بدوامر في شاك، جيت تتلكش على بسيكو تلقى قلمه في مفساك، حبيت نقول لك راجل والجمهور قال لك حشاك، حتى صاحبك ما واتاك. انا وراه حب يقول لك راجل، اما الجمهور والله حاجة باهيه كيف فما جمهور مازال يعرف يسمع، والله حاجة باهيه والله. في الاختبار حاب يلعبها للكابون خرج جانيك من نطار، انت فاتك القطار شلاك انيك من البطار، جاوب قول لي انك طيارة خلي نسكر المطار، انت راك في الراب عبارة على كل ميبون الحزار، رماو كيما ترشي الفاسد في الصلاة سيزار، اما زهرك منيك تحط طول مع رماو كيما شنو؟ What؟ جاوب قول لي انك طيارة خلي نسكر المطار، انت راك في الراب عبارة على كل ميبون الحزار، رماو كيما ترشي الفاسد في الصلاة سيزار، اما رماو كيما ترشي الفاسد في الصلاة سيزار. علاش salade César؟ رماو كيما ترشي الفاسد في salade César. معناها هو فاسد حطوه في ال prod متاع سيزار باش يغني، معناها هو ترشي فاسد حطوه في ال prod متاع باش يغني في ال prod متاع سيزار هيك. مش عارف، حسيتها كل المعنى هيك، والله اعلم. زهرك منيك تحطوا مع الزازار، مش في بنا بيك تتباع مع الجواري في البازار. في الراب راك انيك من القحاب نتاع ازار، العباد عندها carrière وانتي ترابي par hasard. découpage technique نتاعك على البيترا ويوصل retard، هذاك علاش نوتاتك في ال domaine الكل اصفار. يا زبي الراب اطغال كله حوش وانتي فار، من دون الاقلام الكل تبربش كان في قلم طفار. يا ودي شوف ستيلك نايك راك عملت العار، برا خدم مع رابنا عندك هيئة متاع زكار. وفي باله ولا star في featuring شنتي، سربيت له star rap قال لي لا خليني بنتي. يزار يتكل فرزيت بال autotune في شي خاين، عبارة على حفيان يسوق في Porsche Cayenne. وليت لي نكلاشي خير من اللي ياخو ال carte pro، كلها ترضع لي الميكرو راب زبدي و niveau zéro. تو كي يهبط ال rideau وتشوفوا ال générique، تو تقراو اسم شكون اللي كان فيكم مينيك. سخافة زبي تحب تتعلم راب يجا نوريك، الراب فيه flow فيه texte و technique. فهمك الحكاية باش تفهمها بال logique، لازم وقت اللي ترابي tempo ما يهربش عليك، على خاطر كان تضيع سيكوندا في الديكوباج كي لحظة لحظة يا أخي، هو تو معناها بسيكو ام قاعد يفهم فيها، قاعد يفهم فيه كيفاش يرابي. يا انت زايد زايد توجع في راسك، زايد توجع في راسك راه والله زايد. مش باش يركز معاك في الموضوع، مش باش يركز معاك ومش باش يفهمك اصلا في اللي قاعد تحكي فيه. السيد مازال كدا ال carrière نتاعه ما يفهمش حاجات هذو، خطينا والله خطينا يا ولدي. يباك يعرف اش معناها beat هو ساعة قبل يدي يختنى من المواضيع هذه. تعمل فيه انت ولي اسمه décalage، لازم تتحرك كي نينجا ما بين snare وال kick. في ستار الجاي la démonstration باش تجيك، ندقولك كيما لا باريك تقرب باش تقتحم، تحشيلك انا ما يفيدك ندم، ما يفيدك بكاك نسألك الدم. رابك منايك قريب تهبط شي. اي هي شيخهم خطينا هنا الشيخة. اي snare وال kick في ستار الجاي la démonstration باش تجيك، ندقولك كيما لا باريك تقرب باش تقتحم، تحشيلك انا ما يفيدك ندم، ما يفيدك بكاك نسألك الدم. رابك منايك قريب تهبط شايش على views و like، skills في الراب عندك كانيك مسكينة فورتنايت. ايه بالله ريتا السيد، ريتا السيد يحط beat ويرابي، ما يعمل لك لا في تكنيك لا في فلوات لا حتى شيء. معناها هو يا انسان راني انا قادر اني نعمل تكنيكات وفلوات ونعمل لهم الكل، اما انا ما نحبش، نحب نوصل كلامي juste. انا نحب ال beat ونشنتي على راحتي، نحب نعمل بيراني punchline واتي ميتافورات نتاعي وتصبح على خير. لا حاجتي باش نتكنس لا حاجتي حتى شيء. شفت هانا يتكنس السيد، هانا يعطيك في حاجات باهيش هيك. معناها اللي تقول بسيكو ام راهو نهار كامل يحط في ال beat ويرابي على ال beat وما يعمل في حتى rap flow لا لا لا، هانا السيد عنده راهو، غير هو ما يحبش السيد، ما يحبش، يحب يعطيك من غير كتب، قال لك شعر وموسيقى، حط له beat يمشي هو tempo جو مريقل وتصبح على خير، لا تقولي لا انا فلوي لا حتى شيء. ريت هذا هو الموضوع اللي نحكوا فيه احنا، هذا هو الموضوع، هذا هو الموضوع. الناس اللي تسب في بسيكو ام تقول بي بي بسيكو ام، باش نبدو واضحين. الناس اللي تقول بسيكو ام ما رابو basique ياسر وما ها يا سيدي اسمه. معناها السيد وقت اللي حب انه يعمل فلوات وتكنيك يعملهم، في هذه تو في ال beat هذا كل مرة يعمل لك ضربه flow، كل مرة يعمل لك تكنيك، وما تركزش معاه، ماكش باش تركز معاه، خاطر ديما هو بسيكو ام الحاجة اللي فيه يحط beat simple ويرابي عليه، زايد ما عندوش وقت يحب هو يبين لك انه هو يتكنس ويفلوي ينجم يعملهم لك، اما هو ما يحبش، هو فرحان بالشيء اللي يعمل فيه. زايد انك باش تجي تحكي عليه تقول لا ما يفلويش وما يعملش وما فما عباد راهو ساعات توتر الاعصاب الرسمي، راهو فما عباد ساعات توتر الاعصاب. هذايا number 1 توا الدرس number 2 مع التكنيك فما حاجة اسمها flow، عبارة على boxeur كيفاش يتحرك على ال ring، synchronisation ما بين ال technique وال feeling. وما تبيك ما ترابيش كي ترابي انت هك بسيكو قال موتران وانت مفقس على السكة، رد بالك تشري شبوك وبعد تجي تتبكى، تاكل punchline من عند بسيكو راك تتكى. لا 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 هذايا ماهوش بار، هذايا راي. لا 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 لا، ريتها فاصل. لا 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 لا، لا، ما عرفتهاش شنية انا هذه من الاول. بين ال technique وال feeling وما ترابيك ما ترابيش كي ترابي انت هكا بسيكو قلمو train وانت مفقس على السكة. رد بالك تشري شبوك وبعد تجي تتبكى، تاكل punchline من عند بسيكو راك تتكى. لا لا لي لا لا لا. يتبع فيه كيفاش يربي. اوه أوه، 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 أوه. باش تعرفوا اللي هو ينجم راهو يعمل كيفه، معناه اي عبد ينجم. السلام عليكم الناس الكل، انا جيت انا الرابي باش نعمل هيك ونعمل هيك ونكمل لك هيك، هذايا انا رابي، انا هيك فجأة هيك. الله يهديك يا حما، الله يهديك. هذايا ماهوش بار، هذايا راي طريقة نركضوا بها ولاد صغار. اللي تعمل فيه ماهوش راب راهو اسمه عار، كانت تدورها مزود يكون هذا احسن قرار. كل سطر تقولوا تقص عبارة بغل ولا حصان، تستنى في كلمة ار خاطر تمشي بالخضان. عبارة كتر في سعادة كل مرة هاي طايحة بان، عبارة في القرجومة متاعك جيت بنيت دودان. سهلة تبعني نوريك la façon، وانتي ترابي حاول ركز تخرج les émotions. نفترض انتي ما تغشش وباش تخرج la rage، احسب روحك سيد وحر نيابو باش يخرج لك. رد بالك تدخل في beef مع السيد الهشام، خاطر انا مش rappeur، انا راني ابتلاء ورا. هذا الراب نحب نسمع دين امه بالرسمي، هذا الراب نحب اغري تبدا agressif، هذا هيك، هذا أوه. انتي ما تغشش وباش تخرج la rage، احسب روحك سيد وعرى نيابو باش يخرج لل cage. رد بالك تدخل في beef مع السيد الهشام، خاطر انا مش rappeur، انا راني ابتلاء ورب السماء. تمشي اشلاء كل اجتماع يحكي لي على الحساب وانا محكوم على الانتماء. خرج البسيكو مايتس اللي فيه، خرج. فماشي كان غضب زاد فما flow مريق. كاو لا ها عمل لك مثلا، ها توا ها تكنس السين، هذه مرة ثالثة توي تكنس في وسط في 20 دقيقة، المرة الثالثة يعمل لك كل مرة تكنيك يعملها لك. عبارة واحد راقد وانتي جاي فيه تفيق، ركز مليح الدرس هذايا ما نحبوش يفوت، كيما باش نعمل انا توا ركز مع الصوت. باو كي تكلاش بسيكو ما تدخلش ملايين، تبارا نايك niveau راو بين rap game rap flow يزي نايك ما تلكيش، خسرت طرح نايك كفك راو فريش. هذا number 2 توا جاي درس number 3، ما تخلص حتى فرانك باش نعطيهولك for free. يمكن هذه كثير يطب عليك صعيبة، خاطر l'étape هذه راهي مربوطة بالكتيبة. ركز باش نتعمقوا في ال littérature، في كل جملة نكتبوها راهي فما structure. نبداو بس الجملة فيها مبتدا وخبر، من إلى عن على تتسمى حروف الجر. يا سيد حط لك حصة متاع عربية، انت راه ريت كي يبدا الانسان مثقف كيفاش. باهي هيك تو باهي. نبداو بس الجملة فيها مبتدا وخبر، من إلى عن على تتسمى حروف الجر، وفما تتسمى حروف الجر، الفعل وفما الفعل اللي يفعل فيه، فما الفعل وفما الفاعل اللي يفعل فيه، فما اللي كيفك انت المفعول به. اوه يو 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 يو. تي شعل ذو قول لي شبيك. اوه انا عندي وتناحي شعل ذو. ياك خرجت في الاخر مفعول به، باهي تو. خرجت خويا مفعول به اخر الحلقة. علاه هيك، علاه علاه هيك، علاه. كيف فهمنا هذا الكل لازم نبداو على اتفاق، لازم المعنى والقواعد يمشوا في نفس السياق، وخاطروا الشعر لازم سجع تقفل به الكلمات، مش منيك جبري كيفك يتقوحب على التشبيهات، ونزيدوا اقتباس باش ال niveau يولي يشرف، والدرس الجاي نفهمك قواعد النحو والصرف. ركزت معاك برشا ويظهر لي زبيتي تاب، لازم نرجع بالاحداث شويه باش نعمل récap. ريت قلت لك راهو ركزت معاه اكثر من اللازم، اكثر من اللازم بالرسم. الاحداث في الزمن مش شكاكة راي تجي، الاحداث اللي صارت الكل راي عندها كرونولوجي. بعد على الراب période سكرت عليه ببلج، public ما عجبوش الحال جاي يحتج، هبط شرنوبيل ننقد في القحب اللي خرج، والحكايه من غادي هاي ناكت منعرج. يلا هذا هو اللي قلته زاد من الاول، بقى برشا ما يهبطش في موزيكا، بطل يهبط موزيكا. track تشيرنوبيل فرقع بيه الدنيا، برشا ناس ما عجبتهاش، وانا مانيش عارف علاش ما عجبهمش track تشيرنوبيل. مش ما عجبهمش track ده، مس برشا عباد track تشيرنوبيل بالرسمي، راهو فيق برشا عباد وحكى مواضيع مست برشا عباد. ما بالرسمي راهو ما عادش عندي ما نحكي، بالرسمي ما عادش عندي ما نحكي، خاطر track تشيرنوبيل بالرسمي راهو سمعت. راهو شيء مهول، راهو track بالرسمي شيء مهول. مش في بالي تيتر هكا باش يوجع برشا الهمج. ال views قبلوا عملوا لها طقوس كيما الحج. من الاول فرخ صغير في الروضة كوشو بالخمج، وتوا من دار المسنين شايب نايك مفتول حرج. انا نقول له الاحبار مع العروق راهو اندمج، وهو يغني على الليريكا ومخي ما يحمل العوج. كان جاي يفهم اللي نحكي فيه راه مخه خج. الراب راهو برهان وقلمي سيد الحجج. في بلاصتي يبني carrière يكبر مع الايام، يقول لك باش نتعرف خليني كلاشي بسيكو ام الراب. يا ريت قلت لك راهو فما حاجات، فما ناس تدخل باش تكلاشي، تدخل في beef مع بسيكو ام juste باش تطلع ال vues اكثر اقل. خاطر الناس الكل تعرف اللي بسيكو ام حتى لو كان دفنك، انت حتى لو كان دفنك باش تطلع الكوتا متاعك، تحب ولا تكره، حتى لو كان دفنك في الراب الكوتا متاعك باش تطلع. برجولية برجولية من الاخر معناها، حتى كان دفنك في الراب راهو الكوتا متاعك باش تطلع. نتذكر وقتها لا حسب ما نتفكر زادوا له برشا في l'abonnés نتاعو، و déjà حتى الباد بوي زادوا له برشا وقت اللي دخل في ال beef. كانوا عنده 15000 ظهر لي ولا عنده 27000 والله مش عارف بالضبط، حاجة كيما كان. حسيلو زادوا l'abonnés نتاعو bon والله هو ربح من جهتين. والله بالنسبة لي انا باد بوي ربح، تعرف شو ربح؟ ربح abonnés جدد، ربح respect، ربح سيد، ربح respect بالرسمي. راهو سيد ربح respect انه دخل على بسيكو ام. راهو مو سهل انك تدخل تكلاشي عرصة من عروس في الراب التونسي، راهو والله برشا بالرسمي راهو مو سهل، surtout كي يبدا carrière ك مازلت تبني فيه. ويا respect ليه باد بوي، انا راني نسمعو بالرسمي، راني نسمعو و respecté على الاخر من الاخر. متاعي عندهم ولا كي كوسموس. الراب game حاطين فيه بسيكو ال final boss. كلها تجي تشدني من زبي في بلاصتي تشد المانات. كلهم بيكرزوا وقت اللي مبعبصهم بالتشبيهات. التشبيه راهو مجهول شي يبين الاختلافات. عبارة كونكورد جاي تسابق فيها ترونتينات. يا ولدي ماهوش logique، فما فرق في المستوى. في المروكي سمعوا قالوا مش clash هذا حواه. نفخوا بالكذب فمو طايح من الدواء. واللمبولة مهما كبرت راي من داخل تبقى هواء. بعد طحبك و carrière ك هكا جاو غدروا بيك ورماو. كي سمعوا قالوا مش clash هذا حواه. نفخوا بالكذب فمو طايح من الدواء. واللمبولة مهما كبرت راي من داخل تبقى هواء. Métaphore حلوة هذه، برجولية هذه métaphore حلوة. عطاه مثال اللي راهو قد ما بتتنفخ راك من داخل بتقعد carcasse حكاية فارغة زي هواء، كيما قال، كيما حكى، كيما عطاه المثال نتاع الأمبولة. تتنفخ تتنفخ تتنفخ، كل ما تكبر تتنفخ وفي الاخر هي من داخل هواء. بعد طحبك و carrière ك هكا جاو غدروا بيك ورماوك قدام المدفع طول قدام ال public. وانتي لا تكنيك انتي لا flow لا rime، الناس تسمع فيك الزبي على خاطرك ميم واكل بهيم اللي قبل. سامحوني مرة أنا ساكت مش باش نحكي حتى كلمة. جايبها تكنيكات هبطناها اللوطة ذاق جميع انواع النيكات. جا حلو من اول titre قعدنا على الحار، مش في باله كي تكلاشي بسيكو يعني. ورجعنا للباد بوي طبعا في الاخر. انتحار جابوا هادي في البودكاست يسأل فيه على الابداع. زبي تقول ما تذكر في interview متاع بلا قناع. سألوه في نو كعب يا اخي جاوب بيعناها. جاتو فرصة باش يصلح يا اخي زاد ناك عماها. عصبة لي قعدت عليها في بري فوق. يتبع فيه كيفاش يحكي. يعني ها لحظة لحظة. زبي تقول ما تذكر في interview متاع بلا قناع. سألوه في نو كعب يا اخي جاوب بيعناها. جاتو فرصة باش يصلح يا اخي زاد ناك عماها. عصبة لي قعدت عليها في بري فوقها كي النحلة. كل ما نبلعو فيه كتيبة هو يزيد يستحلى. ما يديك ربطية وحلة على قحبك مش مسيبك. باش نبقى ننكح فيك في كل titre لين نعيبك نطيبك نهبلك نكاح نهار وليل. خاطر عمرك لا تجي راجل يا منيك عايش ذليل. ديما تكذب تتهم في العباد بلا دليل. بدل اسمك تاع الراب ورد poisson d'avril. رابك راهو يمشي بالبيل في ساعة ما يطفى يبيل. كان شفت روحك هاز ال beef عصبرك تتخيل. وانتي كل قحبة اللي تميل وليت انستغراموز مدت وجهك. لحظة لحظة، هاز ال beef من côté انا قلتها باش نعاودها. ال côté اللي هاز بها ال beef انه دخل في beef مع عرسة من عرس الراب التونسي، ربح ابونيات جدد في ال chaîne نتاعه وربح ال respect. هذا علاش انا قلت الباد بوي ال beef هذا دخل فيه ربح منها برشا حاجات. مازال ما نجمش نقول راهو ربح ال beef ولا ما ربحش ال beef، خاطر بعد ال track هذايا ما نتصورش. ما نتصورش كان الباد بوي باش يجاوب، خاطر يظهر لي ما جاوبوش في برشا، عرفت؟ juste اخر 9 دقائق جاوبوا فيهم ولا اخر 7 ولا 8 دقائق. ما نتصورش كان باش يجاوب، والله اعلم، بالك يجاوب خويا ولا حاجة اخرى، ما نعرفش، اما الله اعلم، نشوف. انستغرام كل قحبه باش تعمل buzz، نايك ناقصك coiffeuse وانتي تمشط في شعرك، تحكي على skin care routine وانا فالق لك قعرك. نكتو راب كل مرة مادد وجهه كل حثاله، اللي دخلت موقفه معانا كلها راهي خرجت حباله. surtout انت الزبي عندك منظر تاع زنديق، اكثر من القحاب في الحمام مش تعشق تلفيق. بشقين الزعكه نتاعو توا تعلم التصفيق، يحكي anglais جايبها لزبوبنا عميق. انت حتى تديك شلابق من الدنيا عمرك ما تفيق، وانا تبقى ننكح فيك حتى لين ما عاد تطيق. كي الشيطان مع سيدنا عمر تبدل طريق، وهو يشبه الرئيس السابق نتاع بلد شقيق. كي قدافي في فيديو تاع زنقة زنقة دار دار، حتى انا كان حب شبر شبر الى الامام. شنو معناه باد بوي يشبه القذافي؟ نسامحك لو قلمي يا خو بالثار زكم. الله يرحمه وينعم. يلهب نار توا حصرتو في مسار اقلام ديكتاتوري ما عادش يقبل الاعذار. surtout كيفك انت كذب ديما الحق تحرفو، كل ما يكذب نهزلو ساقيه ونعطي صرفو. جبدو اسمه قبل clash الزبي حد ما عرفو، هذاك علاش ال beef معايا عبارة على شرفو. يوفى لهم الكلام. ولا هذا ايش قلت انا؟ قلت اللي راهو الباد بوي ربح برشا حاجات منها، ال beef هذا ربح منها حاجات، ما تقولوليش ما ربحش حاجات. كيما لايا زاد في ال beef الاخراني ربح من بسيكو ام حاجات، كيما باد بوي تو ربحوا حاجات زايد. راهو انا ربحوا حاجات زايد، ما تقوليش راهو ما ربحوا شيء، لا لا، ربحوا حاجات. انك باش تدخل تكلاشي بسيكو ام ساعة هذه قبل مجازفة. ثاني حاجة تربح ال respect كانك نجمت روحك، معناها كانك ربيت صحيح وقديت روحك في كل شيء تربح ال respect برجولية، وزاد ربح ابونيات جدد، voilà. الزبي عادي يجيو يخرفوا كانتر من السهرية اللي واقف في الباب تلفوا باجات، وبرشا عباد ترياكتي تحب تزرفوا. خيشة على وجهه الزبي قدروا تقول ما تسلفوا، كان شفتو يحكي راهو يكذب لا من غير ما تحلفوا. نايكس فيه وقلمو بريشعات مغلفوا، يتبع في public قعد كان في الوبنا يعلفوا. منيك عليهم هذوما وقت اللي باهم نتطرفوا نتصرفوا، بعد ما نحيروش في الجثث كلها تندثر وقت اللي نقطع عليها البث. وما نحبوش يمشي عبث اللي عملتو dressage في الراب حياته كلها باش يقعد عندي otage ومسكر عليه ال cage. اما ساعات يعض يلقى النمي في فمه ويتلف يلعبها في خض، كي يطيح مونك ولا يجي بربشني باش يتخض. ضحكني قال لك نيكروفيليا راهي ضربة حظ، يا ودي يكسب قدرك مش شنو ضحكني قال له نيكروفيليا ضربة حظ؟ بربشني باش يتخض. ضحكني قال لك نيكروفيليا راهي ضربة حظ. يا اخي باد بوي قال نيكروفيليا ضربة حظ؟ لا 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 لا، ضربة حظ جني يا اخوي، لا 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 لا، هنا نغلطوا لهنا. يا ودي يكسب قدرك مش حكاية تتفرض، مسكين ممحون وانا ليش نداويلو المرض. قلمي كيف عليه انقذ حتى العظم ما يخلي، نكتو فيا جورو كي حبسورو عليا يعلي. قلمي كي الزيت المغلي تحصل فيه الذوب، تحب تتسلق تطلع منه تلقى فوقك كان زبوب. انت القحبة متوب تستنسى بالكارتي، يمشي البطايا وقولهم اني ليدي بوي بكوارتي. وخطبة بارتي فقس يجيبوك في party، كي تروح لتونس قولهم في القولي بلارتي. وتحشى في باب منارتي اللي كان عليا يضوي، يا منيك راك تتلاشى في ال niveau كان زيد نقوي. رابك منيك مش جوي كان في بالك زبور، كذب كيفك ما ريتش اعظم من احمد ساتور. يكذب كذبه ويقعد عايش. كذاب كيفك ما ريتش كيما احمد ساتور. فيها كيما اللوب جاي تقوحب وتحشالو، دزو خوه طاح في السوب حتى الكوب انساه مادام الجمهور arbitre. دزو خوه طاح في السوق، دز خوه طاح في الشرب. تبقى ديما منايك تحلم باش تهز ال titre، كالسياسي على ال pupitre يكذب على العباد. انت تكذب اكثر منه تفسي من نقبة الفساد. انت bad girl في الراب تجيك les règles، انا نملك الوقت تقعد انت منك المناقل. كيما لاقل في الراب تلقاني الفوق ديما محلق، عالشهرة راك تتمنى تطير فوق زبي وانت معلق. كيما الخيشة قدرو ديما طايح عمره ما يتقلق، في ستوريات يسب وفي ال télé يجيبها متخلق. ما ريتش كيف الزبي عبد في الكذب يتقلق، من الاول راني مطيح وفم بينا وماهوش مشلق. ونساب اللي طريق يزلق طاح في بيت الصابون، من الفرحة ذبح علوش في ال concert كي عربون. انت راك زبون في الراب واحنا اللي نسربيو، وحشيتو خاطر على المصالح هوني رياكتيو. من غير ما تبداو تبكيو وتشكيو هذا message كان شنية؟ خاطر على المصالح هوني رياكتيو، من غير ما تبداو تبكيو وتشكيو هذا message كان عجبك خذ بكلامي، ما عجبكش بدل ال page بال étage. الراب راهو في مستويات الكلكم تعرفوا باللي اللعب مش قوة مانات، حتى من الحكاية وفات. معناها لهنا اللي رياكتيو على تراكات الباد بوي ينافقوا فيها. انا ما يعطوش في الصحيح، اليوم ما يعرفش يرابي ولا. والله مانيش نافق، انا بالرسمي انا مانيش جاي باش نافق لهنا ولا جاي، لا لان انا ال concept نتاع الراب مانيش حاط منها رسمات باش نبدو واضحين. عندي افكار وحاجات اخرى في مخي نحب نعملهم والله. اما concept الراب حاجة نحبها، انا نحب ال react، نحب نسمع موسيقى ونشاركها مع العباد. مانيش جاي باش نافق انا ولا اللي فما من الاخر. انا برجولية Bad Boy ك flow technique يعجبني الراب نتاعو، خاطر يمكن يعجبني style américain محلاه والله. بالعكس يعجبني انا Bad Boy كيما يعجبني ال Nasty Shit زاد في ال style نتاعه. هذاك علاش انا يعجبني ال Bad Boy، عنده البصمة نتاعه. احتراماتنا الناس كل نحترمه، انا سيد عنده برجولية عنده. مانيش جاي ننفق انا ولا جاي نسب في فلان ولا نسب في فلان، لا عيني في مشاكل مع حتى حد. اما كلمة حق راني كيما نعطي في رايي هذايا رايي شخصي، برجولية يستحق Bad Boy، انا يعجبني من الاخر. في ال beef قبل ما تبدا من غير ما تبدا الدور اعطينا روح الزبدة، زبي فالق له الكبده وفالق له مصرعنا جرة تيتروات ال beef من اليوتيوب باش نتبانا scientifiquement زبي راهو خرجتو جرانا راني مقعدو على البنانا. احكي علاش تخبي حب يطلع على ظهري ياخد تحت رجع على زبي تهدرز هلبا قول لي شتبي. احكي علاش تخبي حب يطلع على ظهري ياخد تحت رجع على زبي تهدرز هلبا قول لي شتبي باش تحكي الحقيقة اختار يا تربح ال views يا تربح الثقة. العروس راي كي تبدا خايخه ما تفيدش الليقه ما تعدل على حد الزبي كي تريحتي قر قول النتيجة واحد شيء ما طلعتش صفر. لا هاني نقر، انا هاني باش نقر، هاني باش نقر. ال niveau تاع بسيكو ام راهو عرصه من عرص الراب التونسي باش نبدو واضحين باش نسكروا الباب هذايا. ال Bad Boy مازال ما عملش carrière كبير، قاعد يبني في ال carrière بتاعه، ريسبكتيو عنده ما يقول في روحه السيد برجولية يعرف يرابي برجولية، وانا احتراماتنا الناس الكل، هذا رأيي الشخصي. طفل يعرف يرابي ما شاء الله عليه، تكناس عنده swing وفلوات حلوين على الاخر. هذاك علاش انا فما تراكات من عنده هو، معناها من عند Bad Boy نسمعهم له. déjà في ال diss trackات اللي هبطهم الكل، ال diss track اللي اكثر واحد عجبني اللي هو بسي بوام، هذاك اكثر diss track عجبني. راجل عادي واعطي راي يقول بسيكو خسر ولا عادي يقول برغوث الرابرة واندثر مخبي. لا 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 لا، بسيكو ما خسرش ال beef، ما خسروش. اما بسيكو غلطة انه رجع، غلطة انه رجع زايد، معناها كان خلانا هبطنا الالبوم نتاعو خلانا نسمعوا فيه خير. يظهر لي من مش عارف منها باهية ومنها خايبة، فهمت؟ باهية ان نسمعوا في موسيقى وخايبة انه مازلنا نستنوا في الالبوم نتاع اللي باش يهبط. ورا الدبلوماسية كالضمير المستتر يا زبي علاش تخافش تسربي اسم المنتصر خربتوا على زبوبنا ذر اللي على الرجلة الصايمة نيكم بلا طحين ودرزان لا تقوم لهم قايمة انتوما مركب عايمة وموج الراب خايب الكلها تنفخ على الشارع مشيت ال subscribe جعبو خليتهولو طايب ديكتو بالتناوب ما خليتش عظمة تصلح عنده زبش باش يجاوب كي تتاوب برا ارقد من غير ما تريحتي راو ما نرحم حتى ضباعك نشوفو يدور في منطقتي راك تفكتي في معلومات منايكة وضربة اللغة اللي جايبتها حنوشة كلها خرجت من قلمي ملقوغة الملايكين هذوما حدايا عادي تو نلقى لهم حل خلي نشرجي قلمي توي يولي عابر للدول كلاش لطفي double كانو زعما على شنو خش فيه كل عاري ولابس باللي رياكتيو بال Bad Boy بكامارا باللي فما الكل اش فيها الدنيا كلها على بعضها. مريض مريض السيد مريض يلوج عبارة جا الهرم وقالنا مريض بال côté positif. عاد ما نعرف عاد الناس عاد شو تجي الكومنتات وتبدا تفلطي في مواضيع زي مبني بالمعوج حتى مبني بالمعوج راي تبقى اهرامات اليوم ذهبت كلاشي فيه النفايات الراب راو ماهوش استعراض المعلومات كان المعلومة ذيك ما تبدل العقليات بل ما تخلق انت. هذه اقوى كلمة قالها في ال track الكل. هذا ما عليناش نحونا من ال beef ونحيلي من كل شيء، ركز لي مع هذه تبقى اهرامات اليوم ذهبت كلاشي فيه النفايات الراب راو ماهوش استعراض للمعلومات الراب راو ماهوش استعراض للمعلومات كان المعلومة ذيك ما تبدل العقليات كان المعلومة هذيك ما تبدلش العقليات. بالرسمي هذا هو اللي نحبه، هذا هو اللي نحبه انا بالرسمي، انه الراب يوصل يبدل. خطونا من مواضيع انه تو حرام وكل شيء وهكا موضوع ديني ما نتعمقوش فيه. انا كي نسمع track نعرف اللي تراك يقول لك ما تمشيش تشرب، برا صلي وبرا اعمل هكا وبرا اعمل هكا واعمل باهي، ما تعملش الخير. حاجة باهيه، هذه احسن حاجة بالرسمي في التراكات الراب. معناها كي نبدا نسمع track ويوعي العبد حاجة باهيه، خاطر احنا تو في زمان الناس ولت تسمع في الموسيقى اكثر من اللي تمشي تسمع في القران وتقرا في القران. باش نبدو واضحين، هذا راهو موضوع الله يهدي مخلق، الله يهدي مخلق. الحمد لله يا ربي خويا، انا راني نصلي، صحيح نسمع في الموسيقى، الله غالب. ان شاء الله الصلاة كل ان شاء الله الصلاة تبعدنا على كل شيء حرام ان شاء الله، قدرة ربي ان شاء الله. قبل ما تخلق انت رابي من عهد الكاسيت، لطفي كي كمل carrière وانت ما زلت في poussette، تمشي راكب عدسات. يا اخي هو طيش كلام لطفي دوبل كان، يا اخي شبيك كمارة يا اخي، مخك انت سيد. راه اختنا من بسيكو، انت ونحكوا على لطفي دوبل كانو يا معلم. ها لطفي دوبل كانو راه شبيك يا حاج، ما سمعتوش بالباهي ال track نتاعو؟ أنا والله ما سمعتوش بالباهي. باش تشوف شكون قدامك يجاوبك لطفي ذيك اقصى طموحك واحلامك، شفنا ظلامك في منامك واوهامك يا الخرايط بيض، حاب يكفر بالاستاذ ركع قدام التلميذ، كي يسمع ال titre نتاعك يصدق للسردوك يبيض. انا النقيض في التركيبة نتاع شخصية لطفي، هو بالخير يشعل وانا بالشر راني نطفي. الراتي حد راك تتهد، جثة قدامي تتمد، ما فما حتى rappeur في الريق اللي قدامي شد، نتير عليك punchline في راسك تضربك كرعد، قريب ترد ومرتد قريب تخرجوا من الملة، كي شفنا اصل الكفر لقينا امثالك العلة. صوارخ يحدث فيهم السيد والله. قول احمد بن بله يتعارك مع حركي، واقف قدام بوفون بسك مكسوسه يحب يمركي، ما سب واقف قدام بوفون بساك مكسوسة يحب يمركي. بيت الناس انا carrière ي بديتو بعرقي، اما داروا كريستيانو بمقاسية يا لطيف. وانت carrière ك اللي قاعد باش تبقى على قلبي تتوركي، تبدا شركي ولا حتى كي تولي لي راس، نطير عليك البلدية على كلب الشارع برصاص، ولازمك mot de passe باش تديشفري ال métaphore، كل سطر في ال titre عبارة على coffre-fort. تي ايش دشفري هو انا تي بالله سامحني، تي واحد يبدا قاري ما شاء الله مكمل قرايته باش يركز مع البارولات نتاع السيد هذا، وتحب له ساعة بتي لا تحب له ساعة شنو تي نص ساعة هذيك انا باش نوسع بالي انا باش نتبعها بالكلمة بالكلمة، تي بنتعب في مخي. خليني هيك اخي. ولازم تعمل لي effort باش تخرج المعاني، كان تسمع بودنك بركة مخك راوي يعاني. والله بالرسمي والله سمعت بودني برك مخي او قاعد يعاني قد ما ركزت، بلي باش تركز راهو باش نص ساعة ياسر والله، كان جيت يمكن 5 دقائق 6 دقائق نجم نقول لك تركز مع ال paroles كله، ما يا معلم نص ساعة مخك باش يعمل erreur direct، زايد زايد من الاخر بالرسمي. وعالي وقادر في كل titre زيد نعلي، كي شهرة ولات قبلة برشا رابورات تصلي. الشهرة ولات قبلة برشا رابورات تصلي. وقادر في كل titre زيد نعلي، كي شهرة ولات قبلة برشا رابورات تصلي. الشهرة ولات قبلة برشا رابورات تصلي، معناها الناس ما تصلي من الرابورات ما يصلوش على خاطر الصلاة، يصلوا على خاطر الشهرة. هو معناها عطاه المعنى نتاعها ملا meaning عطاها يا خويا. هذه زادت تسمى métaphore. لحظة برك ترى. niveau عالي وقادر في كل titre زيد نعلي، كي شهرة ولات قبلة برشا رابورات تصلي. هكا نكونوا كملنا ال réaction تاعنا. برجولية ما عندي ما نقول، ما عندي ما نقول، ما تنجمش تعطي رايك في السيد هذا. برجولية وجع لي والله بالرسمي، وجع لي راسي والله. اي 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 والله وجع لي راسي بالرسمي. Big respect خويا السيد هذا، السيد راهو ما شاء الله يكتب. وهكا نكونوا كملنا react. السلام عليكم. ما زلت شكي في راسي والله، شكي في راسي.